السلام عليكم ورحمة الله. بزاف ديال الإخوان كيسولوني على سبب موت صغار الأرانب. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم ثلاثة ديال الأسباب الرئيسية هي اللي كتخلي لنا الصغار ديال الأرانب يموتوا. أول سبب الإخوان هو العلف. يقدر العلف يكون فيه غمولية وما كتنتبهلوش، أولا كتعطيهم العلف بالكثرة يعني أكثر من القياس، أولا كتبدل الماركة ديال العلف، كل مرة كتعطيهم الماركة ديال العلف. وهاد الحالات كيديروا تسمم وكيديروا انتفاخ وكيديروا الإسهال، وهذا الشيء كيخلي الصغار ديالنا يموتوا بالزربة. والسبب الثاني هو البرد والرطوبة وقلة النظافة. الإخوان الصغار كيحتاجوا البلاصة تكون ديما ناشفة وتكون منقية ودافية، يعني القفص ديما يكون ناشف باش ما يديرناش الرطوبة، وتكون منقية باش ما يدير لهمش ميكروبات، وتكون دافية باش ما يموتوش بسبب البرد. والسبب الثالث والاخير هو نقص في التدويه الاخوان، يعني ما كتفاكسيش الامهات وما كتعطيهمش يعني منشطات هضميه بحال مضادات السموم، يعني خص تكون كتعطيهم مضادات السموم بشكل منتظم، وتكون كدير الوقاية من الميكروبات. يعني هاد الحالة هادي حتى هي راه كتكون سبب في موت الصغار. ردوا البال الاخوان لهاد ثلاثة النقاط وان شاء الله غادي تلاحظوا الفرق، وما تنساوش ديروا متابعه للقناة، وشكرا.